السلام عليكم البنات. اليوم غادي نوريكم الماريو ديالي، بغيت ندير فيه رفوف. غادي نوريكم الطريقة وغادي نوريكم، يعني اللي بغات الطريقة مفصله. فانا ما كنبغيش نطول الفيديوهات، داكشي علاش كنقص بزاف ديال الحوايج. فهاد الحديدة كانت الفوق، انا هبطتها، نسيت ما صورتش نوريها لكم، هي الفوق. هنا غادي نحيد هذه كامله، هاد الحديدة اللي كانوا معلقين فيها حوايج ولدي الصغير. هنا غنحاول ندير رفوف، غنجيب واحد الشبيكات عندي انا كندير فيهم الحوايج، وغنحاول نعبر، ناخذ قياسي ونقطع ديك الساعة الخشب ان شاء الله. وكما كتلاحظوا فهو انا كان عندي خاوي فقط للتعلاق، ما كاينش كيف ندير حاجة اخرى. وهادو هما هادوك البياسات اللي غادي نحط عليهم انا الرفوف، كيف ما كتشوفوا فهما هادو. غناخذ الخشب، غناخذ عباري، غنقطع. البنات اللي ما يقدروش يقطعوا وما المهم ما عندهمش ماكينة باش يقطعوا ولا ما عندهمش امكانيات باش يقطعوا، فممكن يشريو خشبات هكا، بالاخص البنات اللي في اوروبا. البنات اللي في المغرب يديو النجار من طبيعة الحال، فراه النجار كيدير كلشي. هي فكرة كفكرة انا عطيتها لكم، لان هاد القضية ديال الرفوف واحد الحقه في المريوات زوينه، وهاد المريوات كاع اللي كيتباعوا هاد مؤخرا ما فيهمش كاع رفوف، فقط للتعلاق. وانا صراحة كنت بزاف ديال الحوايج كنحصل فيهم كيفاش نديرهم وفين نديرهم. وهنا كيقطع راجلي لانه هو جالس يوم الحد، انا كنخدم يوم الحد في هذا الشيء. صراحة جاني صعيب انني نحول كل شيء بوحدي من بيت لبيت، بالاخص انا حليت صابني موجده كل شيء حولته ليه، ويوم الحد هو عاوني. وهنا هو اللي كان كيقطع في الخشب ماشي انا، بالحق داكشي الاخر فكرتي ولا عبار ولا كلشي ديالي انا اللي درت كلشي. كيف ما كتشوفوا هنا فها هو الماريو عاد فيه رفوف اخيرا. الرفوف صراحة كيريحوا، انا فرحت فاش شفتو هكا فيه الرفوف. دابا كما كتلاحظوا هاد الخشبة ما بقاش ليا خشب الاخر، هذه خشبه عندي في هذا اللون استعملتها، من بعد غنحاول نصبغها ان شاء الله، ولا نحاول نغلفها بداك ال papier اللي كيغلفوا به الخشب. كما كتلاحظوا فهكا روعه، يعني انا عجبني، ان شاء الله نتوما يعجبكم وتعجبكم الفكرة ان شاء الله. وهانتوما غادي ندوز دابا نوريكم كيفاش نظمتو في الاخر. فهنا درت هاد الكريطينات ديال ولادي، فيهم حوايج ديال الذكريات ديالهم، تصاور، تخربيق، المهم حوايج ما كيتجبدوش بزاف. هاد التخربيقه فيها هذاك حوايج ديال la piscine وديال البحر كيستعملوهم من الصيف للصيف. فهنا انا غادي نوريكم اشنو فيه، والبنات اللي عجبتها القناة تشارك فيها، واللي عجبها الفيديو ممكن دير ليا like. وكنشكر كاع المشتركات معايا سواء جداد سواء القدام، وكنتمنى القناة تكون في المستوى، وشكرا للجميع. كما كتلاحظوا فغادي نجي لديك البلاصة التحتانيه غادي ندير فيها البيجامات، داكشي علاش خليتها شوية كبيرة، فهادي نسيت هاد النقطة ما قلتهاش لكم. وشكرا، وفي انتظار الفيديو قادم ان شاء الله.